سلام خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومتهنين يا ربي. يا مساء الحب والورد والياسمين على اغلى واحلى حبيبات على قلبي. واش راكم الزينات الفحلات؟ وحشتكم قد الدنيا، وعلى بالي بلي راني نطول عليكم الغيبة، mais نقول لكم وحشة بزاف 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 يا البنات. كيما راكم تشوفوا حبوباتي، اليوم روتين متنوع من كل حاجة حبيت نشاركها معاكم. جبت لكم واحدة الوصفة تاع العرايس كيما وعدتكم، وصفه تاع القدمين اللي يكونوا ناشفين متشققين، اللي تقول لك انايا نحشم هكذا لانه رجليا مع الصيف راه جاي تاع نلبسوا les sandales بزاف. ونقول لك حبوبتي ارواحي هذه الوصفة راح تجربيها وراح تدعي لي كامل، نتمنى تجربوها. ما كاش اللي ما يعرفش الغالية، تتباع في les cosmétiques، روحي شريها، بالك دير 4000 5000 pas plus، ديريها، ديري numéro 4 تلقايها من اللور كيما راكم تشوفوا، حطيها في bol هكذا وديري لها شوية تاع ما تجريهاش بزاف. تقدري ديري deux paquets، تقدري ديري با انتي وشري deux paquets وشوفي، وديريها حطي رجليك في الماء دافي وديريها هكا كيما، من بعد خلي رجليك ينتفخوا شوية ومن بعد نشفيهم وديري الماسك ديالك وخليه مدة هكذا 15 minutes وبداي تقشري، ومن بعد ديري الفازلين. يا البنات يولوا رجليكم الله الله هكذا يشعلوا شعيل. نتمنى تجربوا الوصفة تاعي وهايله هايلة بزاف. وقبل نسيت كي ديروها شغل تحطوها كامل في على رجليكم، كامل في رجليكم من تحت، ديروا sachet تاع congélation ولا تقدري papier film تلوي كامل رجليك، وخليها 20 minutes وبقاي تحكي هكذا حتى تقشر لك كامل هذيك الطبقة الميتة، ومن بعد خبطيها بالفازلين ولا اي مرطب يكون عندك. لهنا يا حبوباتي واش درت؟ جيت لهنايا مع الصباح جيت نماكيي، حبيت نشارك معاكم. انا نحب نرطب وجهي، كنت نوري لكم la marque اللي راني نرطب فيها وجهي هي ديدامين، اللي كنت نحب نرطب بها la marque اللي نحب نرطب بها صدقوني ما اشهار ما والو، بصح نحب بزاف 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 نرطب بها وجهي. crème hydratante تاع Nuit ou Jour هذه هي. ومن بعد ندير هذا anti-cernes تاعي، des fois ما نحبش ندير fond de teint، نحب ندير هكا anti-cernes هكا خفيف و crème solaire، crème solaire الاولى، وندير غير anti-cernes اللي تحت. تشوفوا هذا كنت نوريكم في هذا anti-cernes هذا اللي بزاف هايل، نتمنى تجربوه اذا شري تلقاوه من la marque Beauty، بزاف بزاف هايل. وهذه هي ال palette اللي انا نحب نديرها هكا، درتها في الكريم ماكيت عينيا حاجة خفيفة غير هكا، نحب كل حاجة خفيفة ترابي، نحب بزاف les couleurs هكا ترابيين. وندير هكا الايلاينر تاعي نرسمو خفيف خفيف وندير الغشي parce que راكم تعرفوا. وهذا اذا لقيتو تاع فيكتوريا للحواجب، يطراسي الحواجب traceur يهبل، اذا لقيتو راه عندي يهبل. تشوفوا كيفاش يعطي لك واحد هكا كي طراسي تحس بيه naturel. وحبيت نشارككم هذا ال rouge à lèvres، درت حاجة خفيفة ولا هذا اللي genre كيما ال gloss هايل كي ديروه يا البنات، صح راه يبان لكم foncé mais كي ديروه يخرج top de top. وراكم تشوفوا فيه هذا اللي راني حطاتو لهنايا، حبيت نقول لكم باللي هذا ال primer des fois نديرو parce que quand كي راني ندير crème hydratante، تما des fois ندير primer باش ديروه نتوما اذا لقيتو ديرو primer تاع هدى بيوتي، اذا لقيتوه ديروه قبل باش ما يديرلكمش هذوك التشققات تاع ال fond de teint. هذه هي حبوباتي، حبيت هذيك. ولا انايا كي جيت كامل مع العشية كيما راكم تشوفوا دخلت ندير العشاء ودرت هكذا نوجد هكا salade de fruits هكا واش الموجود واش نلقاو كامل مع الوقت. دوكا نبروفيتو في الفاكهة ونحبو هكا، انا نحب دائما كي نتفرج هكا فيلم عندي هكا راني نتفرجو نحب هكا ناكل. نتوما تاني حبيت وجدت العشاء ديالي مع البرودة هادو اليامات، راهي شوية ال climat متبدله يا البنات. تما هكذا نحب هكا نقعد وحدي، نقعد هكذا نخمم، نرتب افكاري، ندير واش ندير واش ما نديرش. هذه هي. ونحب بزاف هكذا، قلت لكم نريح مع بزاف بزاف مع راسي باش نشوف نسولاجي هكذا مع روحي. ومن بعد لهنا جيت نشارك معكم وصفة البسبوسة، بزاف بزاف نتمنى تجربوها، وبزاف تجي طرية طرية بزاف بزاف تذوب في الفم. واش عندنا؟ عندنا زوج كيسان تاع السكر بثلث كيلات تاع ماء. الكاس اللي هذا كيلت بيه ندير زوج كيسان تاع سكر بثلث كيسان تاع ماء. هذه هي. اي كاس ولا ما لقيتوش هذا الكاس نقول لكم خياتي ولا حباباتي ولا الفحلات الزينات تقدروا تكيلوا باي كاس يكون عندكم. l'essentiel نتوما دائما ديروا زوج كيسان تاع سكر بثلث كيلات تاع ماء. هذه هي. واش كاين؟ نقول لكم هذه البسبوسه نتمنى تجربوها خياتي. انا صدقوني والله ما بقات لي، حطيتها درتها تمتم بديت تاكلي حبه زوج ثلاثه، تجي تذوب وتجي معسله معسله معسله، وتجي طرية بنينه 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 وخفيفة خفيفة. انا ما نشوف من الجو اللي ما نحبش هذيك البسبوسه الناشفه وما نحبهاش الثقيلة. انا هذه الوصفة اللي جبتها لكم نعتمد عليها من بكري. هذه الوصفة بزاف تجي بنينه وهايله هايلة هايلة. كيما راكم تشوفوا لهنايا خياتي، كنت حطيتها في كسرونه قلت لكم، وحطيت زوج كيسان، نعاود لكم زوج كيسان تاع سكر بثلث كيسان تاع ماء، وحطيت هكا العود تاع القرفه. ولا تكون ما عندكمش عود تاع القرفه تقدروا تحطوا القارص. هذه واش عندك، وحطيه في النار، ومن بعد كي يولي يغلي نقصي عليه ويا ربي 10 دقائق وطفي عليه. كي يبدا يغلي 5 دقائق وطفي عليه هكذاك. نجو نحضروا البسبوسه ديالنا. درت خمس حبات تاع بيض كيما راكم تشوفوا لهنايا، درت ثلاثة ودوك نزيد زوج ولاد الدجاج. هذه هي، يعني خمس حبات تاع بيض. راح تديكم quantité بزاف هايلة. وهذه هي، تقدري تديها معاك، تديها لعجوزتك، تديها، تقدري، l'essentiel راح تديكم quantité تاع تديكم quantité حبه، شحال من حبه تقطع لكم. ودرت كاس، هذاك الكاس اللي كيلت به، هذاك الكاس يرفد 220 مليمتر هكذاك ولا 240، كل واحد كيفاش عنده. درت كاس تاع سكر كيما راكم تشوفوا، وخلطوا ضربوا مليح مليح حتى يذوب هذاك السكر مليح، يذوب مع هذاك البيض. سيو تضربوا ولا ديروا بال batteur. انا حبيت ندير بال fouet، اذا ما عندكم ديروا بال batteur، تقدروا ديروا بال batteur. هي علاش تجي بنينه وخفيفة؟ كي تضربوا كل مكون تضربوه مليح مليح مليح، ما تخلوهمش تحطوهم كامل على ضربه ولا تضربوهم غير شوية. على تجيكم soit كيكة soit هكذا بسبوسه ولا تجيكم بنينه وخفيفة، ما تجيش ثقيلة. قلت لكم انا ضربت مليح هذاك البيض مع السكر حتى داب لي كامل هذاك السكر باه ما يتحرقليش كي نديرو يطيب لو كان نخليه هكذاك. ودرت كاس حليب دافي، نفس الكاس اللي راني نكيل بيه، كيلت به الشربات ديالي، كيلت به الحليب، السكر، كيلو به كامل هذاك الكاس. وهنا واش درت؟ درت نص زبدة ونص تاع الزيت. تقدري ديري ولا ديري كاس زبدة نتوما. واش انا واش درت؟ درت كاس زبدة وكاس نص، عفوا نص كاس زبده. هذاك الكاس كيلت نص منه زبدة ونص منه زيت، ما عطاني كاس كيما اللي راكم تشوفوا. هذه تقدروا ديروا كاس directement تاع زبدة، تذوبوه وديروه. الزبدة تعطي البسبوسه ديالنا بزاف goût هايل. هذه من اسرار نجاح البسبوسه ديالي، وتجي بزاف خفيفة. ومن بعد بقاو قلت لكم كل مكون سيو تضربوه مليح مليح. انا ما تشوفوش لهنا البنات، انايا شوية ما حبيتش يجيكم الفيديو طويل عليكم ونجيش طويلة عليكم بزاف، تما ضربتو مليح مليح مليح. ومن بعد درت شوية تاع درت مغرف تاع la vanille باش تروح لنا هذيك ريحه البيض وتعطيني ريحه شابه في البسبوسه ديالنا. وتقدروا ديروا noix de coco معاها نتوما واش تحبوا. انا ما حبيتش ندير parce que عندي خويا ما يحبش ياكل هادو الصوالح، سما alors là ما حبيتش ندير هادو الصوالح. تقدروا ديروا قلت لكم noix de coco، تقدروا ديروا هكا 3 مغارف ولا تاع noix de coco تجيكم بزاف بنينه، ولا الكاوكاو ولا انا ما نحبش قلت لكم ندير هذه الحاجة على جال خويا، mais نحب نمد لكم هكا les idées باش تجيكم هايلة même هكذا وتجيكم خفيفة وبنينه. ودرت زوج مغارف كبار تاع فرينه وخلطتهم كيما راكم تشوفوا. درت مغرف تاع la vanille. اللي تعطينا ريحه هايلة بزاف بزاف بزاف. ودائما راني نخلط ب la fouet. قلت لكم انا دائما نخلط bien bien، بصح في الفيديو ما حبيتش نطول لكم. ومن بعد كي خلطت مليح مليح، واش جيت درت زوج كيسان تاع سميد متوسط. هذا ما كان، قلت لكم هذا الكاس تبعني كامل، كيلت به كامل واش عندي. وهذه هي، درت زوج كيسان تاع سميد متوسط. لهنايا كان ما تعمرليش الكاس، ما زدت شوية. نتوما عمروا الكاس تاعكم حتى للفوق، انا كان الكاس الثاني ما عمرتوش مليح، تما زدت له شوية باش نعمرو كامل يجوني كامل. Alors là درت زوج كيسان تاع سميد متوسط كما راكم تشوفوا. ما ديروش هذاك الرقيق كامل باش ما تجيكمش متعجنه، وما ديروش الخشين تجيكم مبوسه باس. ما ديروا السميد المتوسط تجيكم بزاف هايلة. ودرت زوج كيسان تاع زوج اكياس تاع خميره كيميائية la levure، ديروا زوج اكياس. هذا ما كان، وتضروا خلطوا. هذا واش فيها، ما تشوفوش الا انايا مع المونتاج ما حبيتش نزرب لكم بزاف، mais تشدكم بالمونتاج. انا تشدني بال montage، mais نتوما كون ما كان عندكمش مونتاج ولا تجيكم سهلة وبالخف طيب لكم، بالخف توجد. لهنايا واش درت، حكمت سنيوه هكذا تاعي plat تاعي مدور هكذا، انا درت مدور. تحبوا ديروا في ال carré ولا تحبوا، قلت لكم نتوما سنيوه واش تكون عندكم، ما تكونش كبيرة بزاف، تكون حجمها هكذا كيما راكم تشوفوا. درت لها الزيت، درت لها بالزيت ودرت لها الفرينة وحطيت الخليط ديالي. هكذا وسيو هكا توزعوا كيما راني ندير هكذا باش يجيكم كامل على niveau واحد، ما تجيش جهة حاطه وجهه طالعه. سيو انا هكذا كامل راني نسيي كامل نخلطها مع بعضها هكا، نخبطها باش تجيني على سمك واحد. ودخلتها طيب. ال four تاعي كنت شعلت له من قبل، ونشوفوا كيفاش طابت لي، ما حمرا بزاف ما باش كي ديروا لها الشربات تجي هذيك هي تولي اللون ال doré. شوفوا كيف راهي تنشف كي حطيت لها الشربات. ما شاء الله هذه هي سر نجاح البسبوسه ديالنا. شوفوها كيفاش كي تعرفوا كي تبدا تنشف لكم عرفوا باللي تجيكم طرية وخفيفة. وهاي ليكم انايا كنت وجدت القهوة ديالي، حبيت نشارك معاكم. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، وشهيتكم في الجنة خياتي، ونتمنى تجربوها وديروا لي j'aime و commentaire. واللي مش مشتركة نقول لك حبوباتي ادخلي، كاين وصفات بزاف وروتينات راح يعجبوك، وراح ان شاء الله نكون ديما active معاكم. وقلت لكم هذه القهوة تاع الحشيه، حبيت نقعد راسي ونقعد مع حباباتي، قلت ندير معكم فيديو خفيف ظريف، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. نحبكم قد الدنيا بزاف. المتتبعات جدد نقول لكم حبوباتي، شرفتوني بعندي في القناة تاعي. وان شاء الله مع الايامات راح نديرو وصفات بزاف هايلين كما شفتوا. نتمنى تجربوا هذيك وصفه العرايس، انا جايين بزاف نقول لكم راح تدعوا لي من الروتين تاع اليوم، عن بالي راح يعجبكم. وشوفوا لهنايا كنت حنقص عليكم، قلت لكم جات مشربه وهايله هايلة. شوفوا وقعدت لي 2 jours وما نشفتش كامل. شوفوا حبوباتي، نتمنى تجربوها وتسنوني الى فيديو اخر. سلام.